بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدين، احنا الآن في إدارة المرور في محافظة الطريف. استقبلنا اليوم سعادة النقيب راشد فهد البقعاوي مدير محافظة الطريف. نعم، وقدم لنا درع تذكاري، بيض الله وجهه، يعطيه الصحة. وأشكر جميع الدوائر الحكومية في محافظة الطريف. شكرا لكم. بلادي بلاد الإبا والشمم ومغنى المروءة منذ القدم. بلادي بلاد الإبا والشمم ومغنى المروءة منذ القدم. يعانق فيها السماح الهمم وفيها تصون العهود الذمم. ستبقى بلادي منار الأمم لتمنع عنها دياج الظلم. باسم المهيمن. السلام عليكم. ورحمة الله. طيب. طيب. السلام كيف الحال؟ كيف الحال؟ كيف الحال؟ كان في استقبال الجامعة. ايه. الله يطول عمرك. قهوت؟ في قهوة يا جماعة؟ كيف الحال؟ يعطيك العافية. الشباب البارح وقت المسافر اللي كنت عندك كان وضعك مكروه. الله يسلمك وشكرا لك. تشرفنا بزيارتك محافظة الطريف والحمد لله، يعني صراحة ما شفنا منك ما شاء الله تبارك الله، يعني قدوة حسنة. الله يعطيك العافية. قادين الدرجات من ناحية رسائل السلام، من ناحية يعني ما شاء الله مثال اقتدى فيه صراحة. والله احنا اول شيء نشكركم ونشكر قيادتكم ونشكر اداره المرور في منطقه. هذه رمزية. الله يبين وجهك ويعطيك العافيه ويعني ما قصرت، جزاك الله الله خير. يطول عمرك. وهذا انا بعتبره اكبر وسام سبليان على مستوى منطقه عرب، يعني مدينه عرب. حامي العلم وعزم السيوف وهدي القلم، وعزم السيوف وهدي القلم. فرصة سعيدة. الله يسعدك. ما يحتاج عندنا رقم الجوال. واي خدمه. انت اي خدمة تبيها استشارة كلمني طال عمرك. الله يعطيك العافيه. الله يطول عمرك الله يستر عليك طول عمرك. بلادي بلادي منار الهدى ومهد البطولة عطر المدى. عليها ومنها السلام ابتدى وفيها تألق بدر الندى. حياتي لمجد بلادي فدا. بمكة صرح الهدى عمرا ليبقى المزار المنيع الذرى. بمكة صرح الهدى عمرا ليبقى المزار المنيع الذرى. أعز به الله أم القرى وطيبة حيث يضم الثرى. رسول السلام لكل الورى يرى كل شيء بها أخضرا. ونجد عرين أسود الشرى ستبقى لمجد العلا منبرا. ستبقى لمجد العلا منبرا.
الهدى وفيها تألق فجر الندى حياتي لمجد بلادي فدا يمينا بخالقنا الأوحد علينا ونحن رجال الغد يمينا بخالقنا الأوحد علينا ونحن رجال الغد عهود الحفاظ على السؤدد بصدق الرعاية للمهتدي وصدق الرماية للمعتدي يمينا بلاد الهدى نفتدي علاك ببذل سخي اليد وعمر يطول بمستشهد وعمر يطول بمستشهد